دائما يوم فرح مثل ما عم تسمعوا، مثل ما شايفين. نتمنى هذا الفرح يعم قلوب الناس قبل ما يعم المناطق ويعم الأماكن ويعم الشوارع، لأنه الفرح الحقيقي هو فرح القلب من جوا. حلو الفرح والبسط، نتمنى لجماعة غزة النصر والفرحة الكبيرة لهم. الدنيا بخير، العالم كلها بألف خير، وتفرج على العالم إن شاء الله يا رب. سنة مباركة على الجميع، وإن شاء الله كل الأيام مباركة للكل. ينعاد عليكم بالخير، بتمنى هالسنة تكون الجاي تنعاد عليكم بالصحة والخير للجميع يا رب. يا رب ميلاد مجيد بالخير والصحة، بينعاد على الجميع بألف خير. بينعاد على الجميع بالخير، ويا رب تكون هالسنة حلوة على الكل وهيك يعم السلام بكل العالم. إن شاء الله تكون سنة خير على كل سوريا يا رب. كل عيد وسوريا السلمة يا رب. عيد ميلاد مجيد.